رجعنا لكم فيديو شباب، شلونكم؟ هذا الكتاب. هنا نلبس الشحاطة، اريد اروح الحمامات. انا ايش كثر ما رايحين هنا تمشينا. شباب يقول لي وين كنت وين قاطع، والله موبايلي احترق اللي سويته. انا باتجاه الحمامات. هنا لا تنسى اللايك. هذا الطريق باتجاهن. والله اشتاقيت لكم شباب. دعم دعم. هذا الباب مفتوح. الحمامات فيك الجو ما موجودة فوق التيل. وين نروح؟ هذه هي نفتح الباب. هذا الحمام عاصي طلعت صيدت فوق. افتح الباب مال الحمامات، خليني يطلعن. هسه نطلعهن ونروح ان شاء الله. شباب راح اسوي لكم اقوى vlog ان شاء الله وتحديات ان شاء الله في قادم الايام. اذا شفت اكو دعم راح انزل لكم تحديات. هنا طلعنا، قررنا نسد الباب هذا الثاني وسديناه وطلعنا برا. نروح هنا نرجع نختار. راح ان شاء الله اسوي دعم. اريد اشوفكم المزرعة ما شاء الله شلون كبرانات شلون صايرات. هسه تشوفون ان شاء الله هذه المزرعة. تحقوا تذكرون ذاك الفيديو كان الناصيات ما شاء الله من المطر، وهذا كبرا. هذه المزرعة هاي الثانية، هاي بعد طالع منها بس بعد ما اكلها. ان شاء الله راح اسوي vlog افتر اروح اصيد عصافير. اذا عجبتكم الفكرة ان شاء الله راح انزله، وراح اكو فيديو اطلع فيه وجهي ان شاء الله. شباب انا مريض. الحين الباب اساسا اطلع، خليني ارجع. انا لا تنسى اللايك. الحين قلت خليني اختم لكم الفيديو بالكتاب. هذا الكتاب هذا علوم الاول متوسط. وهنا.